فرقد ايش بيسك؟ سيوفي، سيف، سيف، فرقد ايش بيسك؟ سيوفي، سيف بوي. سيف. سيوفي. سيف. ايش بيه سيف؟ لا تقول لي ميت. فرقد، سيف، بولا، سيوفي. انا ما بي نفس. بويا، انا ابوك، احكي. سيف، سيف، فرقد، لا تقول لي ميت. سيوفي. قوم قوم قوم، خلينا ناخذ المستشفى، قوم قوم. تفارقنا. انا ما بي نفس. بويا، انا ابوك، احكي. سيف، سيف، فرقد، لا تقول لي ميت. فيقنا من سيوفي، سيوفي. ودعنا. سيوفي. ومشت. بويا، انا ابوك، احكي. سيف، ابوك، احكي. سيف. فارقنا يا ربي، ما نفس يخني من اللي. ها اخويا، قواك الله اخويا، صارت الساعة بال4، هاي ال20، وروح ارتاح عند اهلك. خويا، ممكن طلب؟ اي خويا، قولي. خويا، أريد من عندك هالمرة تعطينا 10، المرة الثانية 20، ويا ريت تكون آلاف. اي صار خويا، هاي ال20 وهاي ال10 راح اخرد لك اياها. لا خويا، مو هذا قصدي، اعطينا 10 اليوم وباكر سوي لي اياهن 20. خويا، شنو 10؟ ابو طارق قال يوم اعطيها 15 ويوم 20، هذا حقك. خويا فدوة، مثل ما قلت لك، وهذا الشيء يظل بيني وبينك. هاي هي، صار خويا. انت شنو فيلمك؟ من جت البنية لهسه وانت تصفن، اكو شيء؟ احكيلي. والله يا سعود، هاي البنية احس وراها شيء، بس كل ما تباوع لها قلبي ينكسر. واحنا شعلينا بيها؟ وراها ما وراها، احنا عمال ناخذ يوميتنا ونمشي. خويا سعود، انت تاخذ يوميتك وتروح، بس انا ابو طارق خلاها برقبتي امانه هاي.